أما بعض الناس، وهذا من الغريب، تجده يعني والحمد لله يكون على أحسن حال في صلة الرحم، يزور أعمامه وأخواله وخالاته، وتجد كارثة في بيته أنه لا يحسن إلى أبيه وأمه. وهذه مصيبة لا تفهم. كيف يصل الإنسان إلى أن يود خاله وخالته وعمه وعمته ولا يحسن إلى أبيه وأمه؟ كيف هذا المعيار؟ من عندك أولى من من؟ هل أبوك أولى من عمك أم عمك أولى من أبيك؟ إذن بلا شك أبوك أولى. فتخيل أنك تسيء إلى أبيك، تقول كيف أسيء إلى أبي؟ والله أنا معامله أحسن معاملة وأبره وكذا وكذا. أقول له نعم، أنت تعامل أبيك جيدا وتحسن إليه الكلام ولا ترفع صوتك عليه وكذا، ولكن ماذا تفعل بعد ذلك؟ بعد أن تخرج من بيتك تخرج تشتم بشتائم سيئة، تجلس جلسات سيئة فيها غيبة ونميمة وحسد وسجائر ومخدرات وغيره وغيره وغيره. وهذا مال ومال للأبي. هذا ما ذكرت لكم قليل، أن أبوك يوم القيامة سيحاسب عن رعيته. من رعيته؟ هي زوجته وأولاده. فأنت في ميزان أبيك. تخيل أبوك يوم القيامة يقف بين يدي الله عز وجل، ينتهي من حسابه ولله الفضل والمنة، يكون من أهل الجنة، ثم يقف ويقول الله عز وجل وماذا عن أبنائك؟ يكون السؤال. تخيل والعياذ بالله تكون أنت السبب في أن تدخل أبيك النار. أنت تقول والله أنا أعامل أبي أحسن معاملة، نعم، ولكنه مسؤول عن كل تصرفاته أمام الله عز وجل. فتخيل هذا الأب الذي يعني يسهر براحتك ويتعب ويعمل ويكد ويذهب ويشقى ويتعب، وكل هذا هل جزاؤه منك أن تدخله النار؟ يا أخي لو إنسان كافر قدم إليك معروفا والله لكفأته عليه، فما بال أبيك الذي على الأقل مثلا إن وصلت إلى سن 20 وهو يحملك في كل شيء، من التعليم للأكل للمشرب للملبس إلى كل شيء، وساعدك على تزوجك وساعدك في تعليمك، كل هذا فجزاؤه منك أن تدخله النار؟ تقول والله أنا أحب أبي ولا أحب له ذلك. يقول لك إذا اعلم أنه سيسأل عنك وسيسأل عنك. أنت يا من تلبسين اللبس الغير محتشم، يا من تتكلمين كلاما غير صالح، يا من تخوضين في أعراض إخوانك، يا من تجلسين جلسات النساء تخوض في عرض هذه وفلانة فعلت وفلانة سوت وفلانة قالت وفلانة عادت. كل ما تقولين هذا أبوك سيحاسب عليه. فهل هذا جزاء أبيك؟ وتقول أيضا أنا أحب أبي، نقول لها أيضا أنت كاذبة، كما قلنا أن هناك أب كاذب وأم كاذبة، نقول هناك أبناء كذبة. من يفعل كل هذه المنكرات ثم يقول أنا أحب أبي وأحب أمي، نقول له أنت كاذب. ما من إنسان يحب أبيه وأمه ويلقيهم في النار، والله لا يستطيع، لا يقول هذا إنسان معه، بل لا يفعل ذلك إلا من يكرهه. فإذا إن كنت فعلا تحب أبيك وأمك اصنع الصالحات لنفسك أولا وليؤجر عليها وليك. يعني حديث النبي صلى الله عليه وسلم إن الرجل لا يرفع له في قبره، يرفع في درجته حتى يكون من أهل النار فيدخله الله الجنة. يقول لما يرى هو في قبره في درجة معينة، يستغرب أن كل فترة الله عز وجل يفتح له باب من أبواب الجنة إلى أن يدخل الجنة، فيسأل لما يا رب؟ يقول هو باستغفار ولدك الصالح لك ولد في هذه الدنيا صالح، كلما يصلي صلاة ترتفع أنت بها درجة، كلما يستغفر استغفار تأخذ أنت عليه أجر، كلما يصل رحم تأخذ عليه أجر، كلما يفعل موقف جيد، كل فعل صالح تفعله بنت أو ابن يكون في ميزان أبيها يوم القيامة، فتكون هي سبب بعد أن كان أبوها من أهل النار ولله الفضل تكون سبب في أن تدخل الجنة. هذه فعلا حينما تقول أنا أحب أبي أقول لها أنت صادقة، فعلا هي أنقذته من النار أدخلته الجنة. كمثل في هذه الدنيا، إن كان مثلا أب عليه مال وسيحبس، إن كان الأبناء يحبونه سيفتدونه بالمال لينقذوه من الحبس، نقول فعلا والله أبناء صالحون، يعني حاولوا أن يفتدوا أبيهم بأموالهم لينقذوه، هذا فعلا كلام صحيح. أما من يفعل العكس، يأخذ مال وأبوه يحبس مكانه،
قلت كيف يكون يحبه وهو ضحى بأبيه مكانه. فإذا من يحب أبيه يدخل الجنة. كيف أدخل الجنة؟ بأن أحسن من نفسي، وأحسن من خلقي، من صلاتي، من صيامي، من صلتي بأهلي، من صلتي بأقربائي، من أجتهد في دراستي، في تعليمي، في معاملتي لزوجتي، معاملتي لأهلي، معاملتي لجيراني. في كل هذه الأمور أنت كذلك تحب أبيك. هذه علامة الإيمان.